وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام ورحمة الله وبركاته. نعظم الأمة الإسلامية جمعاء وبقية الله الأعظم الإمام الهمام صاحب القضية العاشورائية الأول، الإمام صاحب العصر والزمان بهذا المصاب الأليم، ونقول له عظم الله لك الأجر سيدي، وأنت ترى راية العزاء ترفع في هذه الليلة إيذانا ببدء موسم الحزن والعزاء على جدك الحسين. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في هذه التغطية المباشرة لأجواء تغيير لون الأحمر بلون الحداد الأسود على سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسين. وأيضا معنا في هذه اللحظات الدكتور أحمد العلياوي، نقول له عظم الله لك الأجر وأحسن لك العزاء، وسيتولى هذه المهمة معنا في هذه الليلة بنقلكم إلى أجواء الحسين، أجواء محرم، أجواء الشهادة، أجواء العبرة والعبرة. فكونوا معنا مشاهدينا الكرام. انتزعت الأرواح من فم الحروف، أي عبارة تقوى على وصف ما جرى، وحده صوت نحيب يطلق أمواج الجزع على جيد شمس ممزقة تحت لهيب وسنابك خيل أعوجية. ترى أي جرعة صبر التهمتها الأرض، وأي دموع سكبتها السماء، وهي ترى ابن بنت رسول الله تفترش أعضاءه المطحونة أرض كربلاء. موت يتلو قصص الموت الفريدة، وجرح يتلو قصص الجروح الفريدة. ترى ما هذا العزاء يا سيدي يا مولاي يا أبا عبد الله الحسين؟ تسيل كل عام بنجيع صبغ وجه رضيع، وكف فتى تلون بالأحمر القاني، وجبين شيخ رفع حاجبيه بعصابة تشد عزم الصلاح، وهي تعلن حي على العزاء، حي على البكاء، حي على ألف عبرة تولد منها ألف عبرة. ننتقل معكم إلى الدكتور أحمد العلياوي ونقول له عظم الله لك الأجر وأحسن لك العزاء في هذه اللحظات، وأنت ترى قبة سيد الشهداء عليه السلام تتشح برايته السوداء. حياكم الله، شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونحن في ليلة الأول من شهر محرم، ومن عند الحسين عليه السلام وأخيه أبي الفضل، مع كل هذه المشاعر التي تتجه من أرض كربلاء إلى السماء في هذه الليلة. كأني أتذكر قول السيد الشريف الرضي رحمه الله وهو يرثي جده الحسين عليه السلام قائلا: ورب قائلة والهم يتحفني بناظر من نطاف الدم ممطوري، خفض عليك فللأحزان آونة، وما المقيم على حزن بمعذور. فقلت هيهات فات السمع لائمه، لا يعرف الحزن إلا يوم عاشور، يوم حدا الظعن فيه بابن فاطمة سنان مضطرد الكعبين مطرور، وخر للأرض لا كف تقلبه إلا بوطء من الجرد المحاضير. ظمآن سلى نجيع الضعن غلته، ظمآن سلى نجيع الطعن غلته عن بارد من عباب الماء مقرور، كأن بيض المواضي وهي تنهبه نار تحكم في جسم من النور، تحنو عليه الربا
ظلا وتستره عن النواظر أذيال الأعاصير، تهابه الوحش أن تدنو لمصرعه وقد أقام 3 غير مقبور. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليهم السلام. نعم أحسنت. الآن تتبدل راية الحزن والحداد على سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين. ترى أي جرح الآن يفتح من جديد؟ ما هي حال السماء وما هي حال الأرض؟ وهي ترى لون السواد قد لف العالم بجرحه النازف. وبهذا المصاب أيضا ننتقل الآن إلى كنترول البث لنرى مراسيم نقل تغيير راية الإمام الحسين عليه السلام لإعلان موسم الحداد، فابقوا معنا. يا شهر عاشور ما مثلك شهر، هذا النص رحمه الله عليه. يا شهر عاشور ما مثلك شهر، بك ظل سجاد دل على انفطر. يا شهر عاشور هيجت الحزن يا أبا عبد الله. يا شهر عاشور هيجت الحزن، قربك جسم حسين ظل بلا دفن، حسين خلى الجمع يجري على الوجه، وانفجاع تبديل نبي سيد البشر. يا شهر عاشور بيت الشمس باب، يا شهر هذا النص رحمه الله عليك، بارك الله فيك. يا شهر عاشور بيت الشمس باب، أبنيك ضوض بلا دفن فوق التراب. يا شهر عاشور حرب أولى الأطناب، أبنيك دين المصطفى دامي النحر. يا شهر عباس خسف وهانته، يا شهر عباس خسف وهانته، وبيك ابو فاضل انقطعت يمنته، والسهم صابه وشقه وجربته، عال شريعه من وقع جسمه وله. يا شهر عاشور بيك تشتلت، كل يوم بكربلاء عاشور، كل يوم بكربلاء، ما ينسى ذكر الحسين الى اخر نفس من اهالي كربلاء. يا شهر عاشور بيك
تجتلت أتعال عدناني وعلى الغبر هوت والحرام يا شهر بيك تسلبت وبيك تتراجع في بوقت مني الخيطة يا شهر عاشور وانصار الشهيد يا شهر عاشور وانصار الشهيد ادبيك كلها تشتلت فوق الصعيد واليتامى تشتفت من ايد ليد عقب ابو السجاد وال17 الى المرحوم ياسين الكوفي يا شهر عاشور وانصار الشهيد ادبيك كلها تشتلت فوق الصعيد واليتامى تشتفت من ايد ليد عقب ابو السجاد وال17 يا شهر عاشور هديت الدمع وبيك قلب امي الحسن ظلم فجع يا شهر عاشور رجت الربع بالحزن ونتشر بالبر والبحر يا شهر عاشور ذوبت القلب يا شهر عاشور ذوبت القلب بيك الأكبر الله على وجه الترب وزينب الحرة مشت ديرة غروب تصيح وينك يا من الهاشم قمر يا شهر عاشور ذوبت القلب بيك الأكبر الله على وجه الترب وزينب الحرة مشت ويا والغروب تصيح وينك يا من الهاشم قمر يا شهر عاشور بيك ابن الحسن أنا عد عرس العالم يرتج وينرجل أنا صار عرس الكدر والثياب والجفن ما تهنى بالعرس راعي الفخر يا شهر عاشور شيال العلم يا شهر عاشور هلا يا شهر عاشور شيال العالم أملك لما نطاح هجمة والخير شبوا والنيران سلبوا للحرام أوضع عن زينب باليسار لما انسدر أوضع عن زينب باليسار لما انسدر يا شهر عاشور شيال
لما طاح الموعى والخير شبوا النيران سلبوا للحرام وضع زينب باليسور لما انسدر يا شهر عاشور كل صبح ومساء حزن يومك بالزهر ما ينسى وام حسن وحسين سيدت النساء ابيك تنحب والقلب منها الصعب اربيك تنحب والقلب. معكم مشاهدينا الكرام في هذه الأجواء الحزينة لهذه الليلة التي تطبع الملائكة أجنحتها على السماء بدموع الحزن والرثاء، وننقل لكم تغيير راية الإمام الحسين إلى اللون الأسود، وهي تسييل كل عام بهذه الدماء التي روت يانع الحق فاستقرت تحت أظلة العرش. نعم مشاهدينا الكرام، الأجواء الآن